سلام عليكم. اقضي على السعال وتخلصي منه نهائيا. طردي البلغم واعملي مضاد حيوي طبيعي. ايه هو تعمليه ازاي؟ هاتي بصلايه كبيره كده وافتحيها كده من فوق واعملي انت المضاد الحيوي. هاتي البصلايه. البصل دوت فيه مضادات اكسده وفيه كبريت رائع وممتاز للسعال، وده بالابحاث مش كلامي انا، وبيخفض نسبه الكوليسترول كمان، وبينصح باكل البصل لانه مكون مفيد جدا. ما تستغنيش عن البصل، بيقضي على البرد. ودايما لو انت خايفه من الريحه تاكلي بقدونس وراه على طول، هيخلصك من الريحه. طيب ايه كمان؟ بنحط توم. هاتي كده 3 4 فصوص توم كده وقطعيهم، ومضاد حيوي برضو زيه زي البصل، قريب من البصل، بيقلل من الاحتقان في الجهاز التنفسي، مفيد في حالات الربو، وبيقلل نسبة الدهون في الكبد. التوم كنز كمان. وحط شوية جنزبيل، سواء جنزبيل بالبودر او عصير الجنزبيل الفريش. حطي ربع معلقة كده من البودر وقلبيهم كده مع بعض في قلب البصلاية. مسكن طبيعي، الجنزبيل مسكن طبيعي للألم، مفيد في حالات البرد والسعال، وبيقوي المناعة ويقضي على الغازات كمان في المعدة. وضيفي شوية عسل. أنا حطيت هنا شوية عسل أسود ومعلقة من العسل الأبيض. العسل بيقضي على الجراثيم الموجودة في الجسم وخاصة في الحلق، وبيعطي طاقة للجسم. كل الحاجات المفيدة ديت حطيهم وقلبيهم، وهاتي غطا بتاع البصلاية وغطي عليها زي ما احنا شايفين، وسيبيها 12 ساعة كده، وكلي احلى مضاد حيوي. يا ريت كده تستخدميها كده كل يوم، وتشوفي هتقضي على البرد والسعال في ايام معدودة، ايام قليلة جدا هتتخلصي منه. وقلب البصلة مش هنرميه، البصل اللي احنا خرجناه ده من قلبها، يعني انا طلعت قلب البصلة قبل ما احط المكونات، قطعته كده صغير، حطيت عليه شوية سكر شوية بقدونس وقلبته مع بعض. السكر ده هيتحول على العسل بعد شوية كده، كام ساعة كده اركنيهم على جنب، هيتحول لك كأنه عسل أبيض. واستخدميهم على الريق واقضي على السعال وخدي الطاقة والمضاد الحيوي الطبيعي زي ما احنا شايفين. هنسيبها تاكليها بعد 12 ساعة. إن عجبتك الفيديو والمعلومة اديني لايك وكومنت، اشتراك في القناة، تفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد. بالهنا والشفا، صحتين وعافية. اعملي لي شير وكومنت، اشتراك في القناة، تفعيل الجرس. تابعيني على فيسبوك. بالهنا والشفا، صحتين وعافية. باي.